لو مهتم بالجديد والمفيد في عالم التطبيقات اشترك في قناتي وانا هقولك المميز ووظيفة كل تطبيق مزايا وعيوب. شات بوت AI GPT تطبيق محمله مليون مستخدم. طبعا تطبيقات ال AI والذكاء الاصطناعي كترت جدا، كل شوية بيطلع لك تطبيق جديد بيقولك هنا التطبيق دوت بدون ما تسجل حساب، بدون كلمة مرور، ممكن تخش وتسأل زي ما انت عايز وهنرد عليك بمنتهى السهولة كل الأسئلة اللي انت عايزها. التطبيق فعلا بيعمل كده بس مفهوش لغة عربية. تاني حاجة التطبيق مش مجاني، التطبيق بفلوس. تالت حاجة اللي اشترك في التطبيق معرفش يطلع منه، يعني بعد ما فصل التطبيق ولغى اشتراكه برضه التطبيق بيسحب منه فلوس ومش عارف ازاي. نصيحة مني لو اي حد عايز يحمل تطبيقات الشات GPT، في تطبيقات انا مرشحها موجودة في قناتي ممكن تشوفها، ومجانية، بتديك لحد 7 اسئلة في الاسبوع تقدر تسأله وهو يجاوب عليك بشكل مجاني بدون ما تدفع اي حاجة. لو ما كنتش اعرف التطبيق ده قبل كده وعرفته من خلالي، شير ولايك وسبسكرايب، حذر غيرك، عشان لو دخلت ارقام الفيزا للاسف الشديد هيبقى صعب جدا انت يخصم منك كل يوم $1.50 تقريبا.